Hi، كيفكن يا أمورين؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم الفيديو راح يكون عن جولة بشنطتي المدرسية. قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا like، subscribe، comment، share، إشعارات. لا تنسوا هاشتاج حملة توصيل ميمو موسوي لل100,000 مشترك. ويلا نبلش. أول شي رح فرجيكم إياها من برا كيف. هيك هي من برا، وإلها هون هيك، هي ما بتنجر. هون إلها وحدة هيك، وهون أنا هون إلها كمان حط حاطة ورقة هيك، ورقة okay، ورقة عادية. ايه هيدا رقم فوني الهدية، ورقم كمان فون لأنه فون. Okay، وهون حاطة مشان تجرب ما كنت باقي مشان كورونا time. هيك بفتحها. هون عندي تربية وطنية والهنا شو. هون حاطة مشان هون بتحطوا الورقة وبتحطوها وبترسموا، حلو كتير. وهون عندي دفتر فرنسي، أنا فرنسي مشان هون دفتر تلوين عادي ودفتر فرنسي وجغرافيا ودين وفرنسي و maths. انتم بتقولوا عندكم ايه maths. نسيت. Okay maths. وهون عندي هيك عشان افرجيكم يعني منيح. هون عندي مطرح ما بحط الاشياء. انا بمدرسة Lycée Mondial. طيب هون عندي الدفاتر، دفتر مريم الموسوي الثالث أساسي، أنا بالصف الثالث، لغة عربية زائد تعبير كتابي. مريم الموسوي الثالث أساسي نسخ. فرنسي science، science نحن بنقول عنها. ومريم الموسوي EP trois copie copie. طيب مريم الموسوي EP trois maths. ومريم الموسوي EP trois conjugaison. ومريم الموسوي EP trois lecture. ومريم الموسوي EP trois grammaire. ومريم الموسوي الثالث ابتدائي أو هيدا تربية. مريم الموسوي الثالث أساسي إملاء. وهيك من جوا. Okay، وليك شو طلع في هون. هون هيك فاضي، ما حاطة شي. هون في كمامتي، ما حاطة فيها. هيك كمامتي للمدرسة أنا. طيب ليكو هيك هون قلت لكم، هون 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 هيك ما فرجيتكم. هون بحط كمامة والكل لما يكون عندي حصة نشاط. خلينا نحطهم نرجعهم. نحطهم بسرعة بسرعة بسرعة. هيك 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 هيك. شنطة جولة سريعة رح اعملكم هيك. طيب بس بدي اقول عن ثلاث قنوات تروحوا تدعموها وقولوا لها من طرف مين مريم الموسوي اذا فيكم. اول شي عائلة مشيع، هيا ومرام وروان وريان. okay وبس هيدا كان فيديو لليوم. اذا عجبكم like، اذا ما عجبكم dislike. وبس بحبكم كتير، bye.